السلام عليكم، انا شيف شكري وهعمل معكم النهارده سميت الفران. طبعا كلكم عارفين السميت ده وكلنا مرتبطين بيه في اوقات كتيره من عمرنا يعني. هو شكله جميل وطعمه جميل وخامته موجوده في البيت وهنعمله بكل سهوله ان شاء الله النهارده. عندي نص كيلو دقيق، وعندي 250 مللي ميه عليهم معلقه كبيره من الخل، وعندي 4 معالق سكر يعني 50 جرام، وعندي 4 معالق زيت، وعندي معلقه صغيره ملح، وعندي معلقه كبيره خميره. هنحط الخميرة على الدقيق الملح أنا بشتغل بملح خشن فحطيته في المية عشان يدوب شوية، والسكر، وهنقلب الخامات دي في بعضها. طبعا هتلاقوا المقادير كلها تحت الفيديو موجودة بالجرام وبالمعلقة. حطينا عليهم المية بتاعتنا زي ما أنا قلت، كان عندي ملح خشن فاشتغلت بيه فحطيته في المية علشان يدوب شوية ما يحببش في العجينة. وهنقلب الخليط ده بالراحة كده لحد ما يبدأ يشبك في بعضه بس او يلم في بعضه. السميد ده بقى مرتبط بالملح والدقة والحاجات ديت، وله طعم مميز كده كلنا بنحبه. اهو بنقلب في العجينة بالراحة اهوت لحد ما مسكت في بعضها. هحط الزيت بتاعنا 4 معالق زيت يعني 25 ملي اهوت، وهنقلب العجينة مظبوطة، مش محتاجة لا ناقص ولا زايد. هتعجني هتطلع العجينة ناشفة سنة صغيرة كده اهوت. لمت العجينة اهيت وابدأ ان انا اطلعها على الرخام علشان اخدمها اهي. زي ما قلت لك العجينة ناشفة سنة كده. ناشفة سنة ليه؟ علشان تطلع ناشفة مش طرية. انا عايزه يطلع ناشف من بره وطري من جوه. لو انا طريت العجينة هيطلع السميد طري اهو. وبدعها كويس وهسيبها تخمر. وخدي بالك احنا في الشتاء اديلها وقتها في الخمير زي ما هي عايزة. خمرت العجينة اهيت ما شاء الله. هنفضيها قدامنا ونبدأ نشتغل عليها. وخاماتها موجودة في البيت، خدي بالك إن خاماتها موجودة في البيت عندك، مفيش حاجة هتحتاجها من بره. البيت فيه زيت وملح وسكر والدقيق خلاص أهو. فضينا العجينة قدامنا، بفردها كده عشان أبدأ إن أنا أقطعها، وهبدأ إن أنا آخد منها حتة وأعملها زي الحبال كده علشان نعمل بيها السميطة أهو. بنلف بالراحة كده بتخن معين، ما ترفعيش قوي علشان ما تنشفش، خلينا في التخن اللي قدامنا ده اهوت. وهعملها دايرة. الدايرة بقى اعمليها على قد ما انت عايزة، كبيرة صغيرة براحتك. يعني عايزة تصغري عن اللي انا عامله ماشي، عايزة تكبري براحتك. ادي الوقت انت بتعملي الشكل بتاعها اهو. رسمت الدايرة بتاعتها اهيت قدامي، خدي بالك. وهبدأ ان انا اعمل لها الحبال التانية بتاعتها اهوت. قطعنا العجينة والعجينة طرية وهتشتغل معاكي على طول. وهلف الحبال بتاعتها وهبدأ أعمل الشكل اللي أنا عايزه أهو. هقطع حتة على القد وهبدأ أحطها بالشكل دهوت وأقطع، وهسيب لها حتة زيادة علشان العجينة لسه بتلم فما تفصلش من السميطة. خدي بالك من الموضوع ده أهو. وبلف برضو وأقطع الحتة وأعمل الشكل اللي أنا عايزه. انت بقى اعملي الشكل اللي انت عايزاه، وله أشكال كتيرة بس هو مجمله بيبقى السميط ده أهو. بس بحتة صغيرة كده علشان العجينة بتريح بتلم تاني اهوت اهو. موضوع بسيط خالص وما بياخدش وقت، بس عشان التصوير وعلشان الكلام ده فالواحد بيشتغل. انما لو انت بتشتغلي من غير مواضيع فمش هتاخد معاك حاجة خالص اهو. ادي كده السميطة بتاعتنا خلصت اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. طبعا في الفران لا بيحطوا بيض ولا بيحطوا لبن ولا بيحطوا اي حاجة، عشان تبقوا عارفين. ونحط شوية الزيت يبقى خير وبركة يعني. هاخد العجينة بتاعتي اهوت، السميطة بتاعتي هشتغلها ما تخافيش. حطيها في الصاج بتاعك اللي بيها على الوش التاني. بقت ارضيتها تحت اللي احنا لازقينه ده تحت، ووشها من فوق زي ما انت شايفة كده اهوت. بس انا لقيت الصينية ديت كبيرة عليها
فنقلتها في صينية صغيرة بعد كده اهو. عدلت الدايرة بتاعتها وبططتها كده علشان تدي عرض للقمة كده وتخمر تبقى كويس اهو. اهوت انا كده خلصت اهوت. طلعت 3 سميطات بس كبار. عندي فرشة بشوية مية اهو، هلمع بيها السميطة اهوت. كنت بتكلم على الفران، لا بيحطوا بيض ولا بيحطوا لبن ولا بيحطوا زبدة ولا بيحطوا سمنة ولا أي حاجة في السميط ده. السميط ده مية وملح ودقيق وبس، مفيش فيه تاني اهو. ورشيت سمسم على الوش، عايزة ترش حبة البركة ماشي، عايزة ترش زعتر ماشي، عايزة تحط كمون ماشي، حط اللي انت عايزة تحطيه، بتحب ايه وحطيه. سمسم على حبة البركة اهو. رشيت السمسم بتاعي واتكيت عليه خفيف كده وهسيبها تخمر ونشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. خمر رهيت ما شاء الله. هتخش الفرن على طول على درجة 200 تستوي وتطلع بالشكل ده. طلعت عندي نص كوباية مية عليها نقطة زيت، خدي بالك نقطة زيت واحدة اهو، وهلمع بيها السميطة اهو. هتدي لها لمعة وهتدي لها قرمشة كده في الوش اهو. شوفوا السميطة شكلها اتغير ازاي مع المية ونقطة الزيت. طبعا ما حدش بيلمع ببيض السميط، الفران ما بتلمعش ببيض اهو. وهسيبها تبرد ونشوفها بعد كده اهو. ادي ال3 سميطات اللي احنا عملناهم زي الفل همت، مش محتاجين اي حاجة اهو. شوفوا المنظر بتاعهم شكلهم جميل فعلا اهو. ادي السوا بتاعهم وما خدوش حاجة في الفرن على فكرة، استووا على طول اهو. ادي السميطة بتاعتنا ناشفة من بره مقرمشة ومن جوه طرية. ده كان بيتباع زمان، بيتباع معاه دقة وملح وحاجات زي كده. الوقت اللي فران ما بيدوش لا ملح ولا دقة ولا بيدوا حاجة اهوت. نقطع واحدة ونشوفها، شوفوا شكلها جميل وطعمها جميل. وشوف العجينة بيضة من جوه ازاي. معلقة الخل اللي احنا حطيناها ديت بتعمل عمل محسن في العجينة. بس طبعا لو انت عندك محسن هتشتغلي بيه ازاي؟ 15 جرام على كيلو الدقيق. كيلو الدقيق ياخد 15 جرام محسن. محسن موجود عند العطارين، ممكن تجيبوه وتشتغلوا بيه عادي خالص اهو. وادي السميد بتاعنا جميل جدا وان شاء الله تجربوه يعجبكم. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وشير واشتركوا في القناة، ويا رب النوع يعجبكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.